السلام عليكم الإخوة، في درس جديد من دروس ديال الفرق ما بين ال original وال copie ديال les sneakers ولا السبرديلات. اليوم جينا بسبرديلة اللي ولات تلبس بزاف في الأعوام الأخرى واللي كثير فيها ال fake. بغينا نوضحو كيفاش الناس تفرق ما بين ال fake وال original. اليوم جينا في Nike Air Dunk ديال Black University Red White، اللي هي فيها الحمر والكحل والابيض. و الحاجة اللي بغيت باش تعرفوا هي بان السبرديله هذه ماشي هي اللي خرجت، السبرديله راه قديمة من الثمانينات وهي كاينه، بحال Jordan 1 حتى هي بدات في 85 وال Dunk بدات حتى هي في 88 على ما اظن. المهم هادو السبرديلات راه قدام ودابا تيتلبسوا جداد، غير هو كما قلت لك كاين فيهم ال fake بزاف، فيهم ال copie بزاف. اليوم جبنا هي هذه سميتو ال dunk. والكلمة ديال ال dunk تتعني في ال basket هي فاش يسماشي الانسان كره السلة باش يخشيها في السله، من تما جات هذيك السمية ديال ال dunk. بالنسبة للكوبيات ولاو مجهدين هاد الاعوام الاخرى، ولاو زعما ما تقدرش تفرق الا ما كنتيش تعرف مزيان، ما تقدرش تفرق ما بين ال original وال copie. خاصك تشوف مزيان وخاصك تقلب مزيان. الحوايج اللي مهمين في التقلاب هو الخياطة اللي دابا تقدر دير بها الفرق بزاف. الخياطه، اما الجلد تقريبا ولا بحال بحال. سميتو بزاف ديال الحوايج ولاو زعما تيصرعوهم في الحقيقه. بالنسبة للخياطه، الا جينا نشوفو هنايا، بالنسبة لهنايا هنايا تتكون كما تشوفوا هاد نايك غادا مقاده، الحروف كلهم غادي مقادين من التحت. والخياطه هانتوما تتشوفوا كيفاش دايرة الخياطة مقاده. بالنسبة لهنايا لهاد ثلاثة ديال الخطوط اللي كاينين حتى هما الخياطة ديالهم صغيره. بال fake تتكون واسعة ولا تيكون يعني تيكون هنايا ما بينات هادو تيكون واسع اكثر من هذا. بالنسبة سميتو لهاد الفراشة التحتانيه، ال fake الا درت لها تتحيد هذيك الساعة هادي، عرفتي بصعوبة ما تقدرش تحيدها كاع، فهمتي، ملاصقه مزيان. بالنسبة لهاد الاتيكيت اللي تتكون هنايا تيكون حتى هي الطرزه ديالها ناصحه مزيان. وهاد ال Air هادي الا شديتي بحال شديتي شي مسطرة ولا شي حاجة وحطيتيها فوق هاد النايك هادي نيشان، تجي وسط هاد ال R هادي اللي كاينه هنايا، تجي في الوسط هذيك الدائرة ديال ال R اللي كاينه. وفي هاد ال N الا شديتي شي مسطرة اخرى تجي حتى هي وسط ال N، تجيك وسط هاد ال R اللي كاينه هنايا. هانتوما تشوفوا بالنسبة للاغلبيه ديال سميتو تيكونوا مكتوبين مزيان الحروف، يعني شي حروف بحال مكتوبة سميتو بحال كاتبه في الكمبيوتر ولا شي حاجة، ما تيكونش شي حرف هابط ولا طالع على الاخر ولا سميتو. اغلبية ديال سميتو واخا نايك تدير ال production بزاف ديال الدول، الا ان اغلبية ديال هاد ال Dunk تيكونوا في اندونيسيا. بالنسبة لاندونيسيا، بالنسبة لهنايا الخياطة راه كما تشوفوا الخياطة راه تتكون مقاده مزيان كما تشوفوا هنايا. وهنايا الحاجة المهمة عاوتاني الا تشوفوا هنايا لداخل هاد الجلد هذا طالع حتى لهنايا تتلقاو واحد الخياطة هنايا. هاد الجلد هادو خاصو يكون غادي نيشان معاها جوج تقابيل الثانيين من التحت. الا حسبتي الثانيين من التحت تكونوا غادي نيشان معاها، تتلقاهاش غادا وحدها مايلة ولا غادا شاده ما بين الثانية والاولى، تيكون غادا دايرة بحال ما هكا شاده من هنايا لهنايا نيشان. نشوفوا سبرديله اخرى ونشوفوا نقارنوا. هذه وحده اخرى حتى هي نفس الشكل. الا شفنا الخياطة هنايا دايرة ملبوسه، شي الخياطة كي تتكون مقاده. وهاد الخياطة لداخل الا حقق فيها بزاف تتكون symétrie، بحال هنايا جاية للوسط ودايره في القنت، هذا هكا diagonale، وهنايا حتى هنايا. بالنسبة كما قلت لكم هنايا تيكون المسافة تقريبا واحد نص سنتيم، ما تيكونش كبير بزاف، نص سنتيم تقريبا. بالنسبة لهذه ها هي بحال الاخرى تتكون صغيرة. واللي بغيت نوريكم هنايا ديال هذيك هاد الجلدة هذه طالعه حتى لهنايا. وكاين هاد الخياط، هاد جوج شاده من سميتو الثانيه، الثقبه الثانية ديال السير. الا دورنا من تحت هنايا، بالنسبة لهاد ال R هذا اللي في هاد النايك هادي تتكون واضحة مزيان، تتكون خارجه dridée، خارجه لبرا، ما تتكونش رقيقه ولا باهته. بالنسبة للخياطه هنايا تتكون اي دايزه من هنايا من تحت وطالعه فوق هاد السين ديال نايك، طالعه من غير في كاينه نايك دانك SB ديال السكيت بورد ما تتكونش فيها هاد الخياطة هادي، تكون هادي جاية كاملة ما فيهاش هاد الخياطة ديال SB، هادي كنهضروا عليها مرة اخرى ان شاء الله. المهم هادي تتجي هكا، ها هي طالعه. شوف هنايا هاد الخياطة تجي parallèle مع التقطيعه ديال هاد الجلد هذا، راه الخياطة غادا حتى لتحت. نشوفوا هنايا كذلك، ها هي طالعه من الفوق وهذا parallèle مع هذا. كما قلت لكم في دانك SB ما كاينش هاد الخيط هذا. بالنسبة لهنايا كما قلت لكم هنايا تشوفوا هاد ال R كيفاش شي خارجه. بالنسبة لهاد التقابي هادو القدام تيكونوا متقوبين مزيان وما بقاوش فيهم سميتو، كاين هادوك ال fake تيكون باقي فيهم شي طريفات لاصقين من الداخل ما تيبانوش، بحال هنايا تيكونوا متقوبين مزيان. شوفوا هادي وهادي، ها هما شي كاين متقوبين مزيان. بالنسبة للخياطه باينة الخياطة هنايا، الخياطة اللي تتكون في السميله تتكون مقاده، ما تيكونش شي واحد خارج ولا خارجه من شي شنيتيفه ولا شي حاجة. المهم هادو راه بجوجهم راه vrai، ولا شفتوها انت بحال شفتي هادي حتى هي made Indonesia، وكيفاش الخياطة مكتوبة. الا حليتي هنايا تلقاها نفس الكتبة، زعما بالطريقة ديال الكتبة، ماشي هانتوما تشوفوا كي دايرة. وحتى هي الا بغيتي تحيد ليها هادي ديال التحت ديالها صعيب بزاف، صعيب بزاف تحيدها. نحاول نحيد هادي نشوف كيفاش دايرة من الداخل. كما قلت لكم صعيبة بزاف. المهم هادي هاي الخياطة ديالها كي دايرة من الداخل. الا تشوفوا هنايا تيكونوا هادو شيطين، هادو ماشي مشكل، ولكن تيكونوا لاصقين، لان هادي فيها واحد اللصقه مجهده. هانتوما تشوفوا هاد الخطوط ديال اللصقه، وهاكا تتكون لداخل من الخياطة ديالها. واحد الحاجة تجي هنايا تتكون مضيقه شوية على ال fake، ال fake تجي عريضة، هادي تجي هانت الا شفتو هنايا وهنايا مضيقه. بالنسبة لل fake تجي عريضة شوية وما مقاداش. المهم بان ولات صعيبة في الحقيقة، ولات صعيبة انك تعرف ما بين ال fake وهذا. بالنسبة لي سميتو les copies اللي مجهدين بزاف، اما بالنسبة لل copies العيانين في ساعة الطيارة تشوفها كما قلت لك، كتشوفها غير من هاد l'étiquette. الا شديتي شي مسطرة قلت لك ودرتيها مع السمية لقدام من هنايا، خصها تجي مع الوسط ديال هذيك R. الا شفتي هاد هنايا هاد الخياطة المضوبله هنايا خصها تكون مع سميتو التقابي الثانيين من التحت. تتشوف هاد الخياطة هادي اللي كاينه هنايا بان خصها تجي parallèle معنا، ما تكونش عوجه ولا شي حاجة. هنايا واحد الحاجة اللي نسيت هو هاد هنايا، الا شفتو مزيان هادو راه نجوم، هادو راه نجوم اللي كاينين في السميله هنايا، ها هما كاينين هنايا وكاينين هنايا، خصهم يكونوا باينين واضحين مزيان، ما يكونوش غير سميتو باهتين ولا كاع ما كاينين. كاين شي وحدين تيكونوا غير بحال تقابي ولا شي خطوطه ولا شي حاجة، اما هادو خصو يكونوا نجمات هنا. هادشي اللي نقدر نقول اليوم على سميتو. غنشوفو مازال ان شاء الله واحد الاير فورس 1 حتى هي نديرو لها ان شاء الله واحد سميتو باش نشوفو ال fake ما بين ال fake وهذا. ونتمنى ان شاء الله بانكم ما تزرفوش، والناس اللي تيبيعوا ال copie بسميتو بانه original وهذا، يتقاو الله شوية في الناس، لان سميتو داكشي راه عيب بزاف. باش. تتمنى لكم نهار سعيد وهذا، وحتى المرة الجاية ان شاء الله. السلام عليكم.